رح نعمل تبولة الشمندر بتشهي. بنقطع البقدونس ناعم كتير لتخلص الكمية كاملة. بنقطع الشمندر بعد ما نكون سلقناه كمان ناعم كتير، وبنقطع النعناع ناعم نفس الشي. بنقطع بصل أخضر كمان ناعم كتير. هيك خلصنا كل كمية الخضرة. بنسكبها بجاط لنمزج المكونات كاملة. بنضيف النعناع، بنضيف البصل الأخضر، بنضيف الشمندر، وبنضيف الرمان اللي نحن فارطينه. بننقع البرغل بالمي، بنضيف البرغل فوق كمية الخضرة، بنضيف عصير الليمون، بنضيف زيت الزيتون، بنضيف دبس الرمان وملح حسب الرغبة. بنحرك الخضرة مع بعض. هيك بتكون جاهزة للتقديم، بتشهي.